قلت لك شيل ايدك، خشمك ايش حاجا؟ خشمك مو نجم ليش متعلي؟ ايدك ما شلتها وقمت تنطلوان، واقول ملته الطاووس ويفلي، وقمت رديت شفي. الله يحفظك. قلت لك شيل ايدك، خشمك ايش حاجا؟ خشمك مو نجم ليش متعلي؟ وايدك ما شلتها وقمت تنطلوان، واقلهم ملته الطاووس ويفلي، وقمت رديت شفي ردة الملدوغ، وانا ضميتها بس ضمتي يصلي، ولين وصلت لذاني قلت جرها يفيد، التنجر بيدي احسن من التنجر لي. لا فشلت روحي، الله عليكم، لا فشلت روحي ولا دعيت عليك، وعدل مديت ايدي وقشمر الظلي، بمدهن بينت نص من صليبا شاف نحيف. الله يحفظكم. لا فشلت روحي ولا دعيت عليك، وعدل مديت ايدي وقشمر الظلي، بمدهن بينت نص من صليبا شاف نحيف، وحتى عيسى يخاف يقرب لي، هو شباقي حتى استحي وما حاكيك، مثل اللي يستحي على الفاتحة يدلي. اعرفك مو الي بس قنع انت الروح، كل هذا وبقت رايتك تقلي، وكذب طبقات جفني غلف مال البوم، يجيني الليل واشبك صورتك كلي، وانا ادري القبر مو بالبخور يعيش، وكذب طبقات جفني غلف مال البوم، يجيني الليل واشبك صورتك كلي، وانا ادري القبر مو بالبخور يعيش، بس معناها واصل لك وواصل لي. وكذب رادوك هم باب الدكتور، تنطب بهلا وتنترك بحسن لي، انا مو ديرة متحطنش وقت ما تريد، مرة اشبق شفافك مرة ما تخلي، يا كنك بيت شعري قوم مال الله يحفظوك وتروح بلذتك شلي.